هي كيزيو كيشتي دابا كيستقبل لهم بعد لهم فرحين مع ريوسهم الحمد لله ما كاين حتى شي اشكاليه. المغرب الحمد لله الخاطر ديالو واسع. حنا بالنسبه للسواح يعني مرتاحين يعني ما اثرش عليهم هذا الشيء اللي وقع بينهم. هي القضيه غادي الحمد لله مزيانه هي ما فيها حتى شي تاثير. هو داك الشيء نورمال تيوقع تيوقع داك الشيء في اي بلد يوقع داك المشكل هكذاك على برنا تيوقعوا اكثر من داك الشيء وعادي مساله كتكون اسمه هي. لا ما مأثرش على السياحه لا لا هي سياسه كاينه انترناسيونال كي قلت لك تنديروها كان على العالم دابا. هذا المشكل اللي وقع بالضبط ديال القتل ديال هاد السائحتين من طرف هاد الارهاب وهاد المجرمين اللي ما تيعرفوا لله ما تيعرفوا يعني ما عندهم حتى شي قانون ولا حتى شي حاجه. هذا ما تاثرش على المغرب بالعكس الناس تثق في المغرب. دونك المغرب مشى واحد الخطوات كبيره بزاف عاد انه فرض الشخصيه تاعته وما يمكنش يجيو مجرمين بهذا الشكل ويقولوا هما غادي يقيسوا الاقتصاد المغربي او لا غادي يقيسوا كذا. يعني الارهاب هو راه كاين في العالم. On a vu, et entendu ce qui s'est passé au Maroc, mais c'était avant qu'on parte et on n'a pas annulé le voyage parce qu'on on vient de France et en France, il y a beaucoup, beaucoup d'attentats comme ça aussi. Il y a quelques jours, en France aussi, il y a eu, dans quelle ville ? Strasbourg. À côté du marché de Strasbourg, il y a un monsieur qui est rentré avec des couteaux sur le marché de Noël et qui a, je ne sais pas si vous avez entendu, qui a tué 5 ou 6 personnes. Voilà, donc trois personnes. Bon, voilà, et ça arrive. Non, on n'a pas peur de venir au Maroc, puisque c'est, nous, ça, on entend malheureusement en France, pareil, les mêmes choses, et dans beaucoup de pays, en Europe aussi. On aime le Maroc, mais les Marocains, ce ne sont pas les intégristes. Et donc, on ne confond pas musulmans et intégristes. Il y a aussi des intégristes chrétiens, ça existe. Et on ne les confond pas avec les chrétiens et les intégristes chrétiens. C'est différent. Pour nous, les intégristes chrétiens, ce sont des gens qui n'ont pas compris leur foi, pour nous. Parce qu'on vit dans un monde qui évolue. Et l'intégrisme, c'est peut-être un recul, peut-être c'est un retour aux sources pour certains, mais c'est un recul. Et la vie, elle doit évoluer, l'homme évolue, l'humanité évolue. Hein. On dit que l'humanité, l'homme n'est pas immortel, mais l'humanité est immortelle. Donc il faut continuer. Et elle évoluera tout le temps. Il y aura toujours des gens pour essayer de revenir en arrière. سينو طبيعي غادي يكون عنده تاثير تاثير كاي حاجه عندها تاثير كما انا كان حاجه اللي كانت زينه عندها تاثير ايجابي ولا كانت خايبه سينو ما عندها تاثير سلبي لان الا قلت كلمه طيبه غادي تاثر فيك قلت كلمه هي مجرد كلمه صغيره اللي كانت قبيحه شويه تاثر فيك حتى هي. وبالنسبه للمجال السياحي بان عنده تاثر شويه كما كان الحال باش نكونوا واضحين عنده تاثير شويه بالنسبه لهاد الناس اللي كاينين دابا هذا الشيء بان بالمقارنه بالسنه اللي داز بان كان واحد العدد اكثر من هذا رغم كي قلت لك دابا كان الجو العام اللي داز كان ممطر وكان البعد وكل شيء وكانت السياحه كثيره دابا كاين الجو ملائم فهمتي ورغم هذاك الشيء وسميتو السياحه بالنسبه للسنه اللي داز بان قليله شويه كاين واحد التراجع انا ما عرفتش فهمت ولكن ما ربما انا جيت انا نرجعوا للمشكل اللي وقع في سيدي شماوش كاين تاثير كبير ماشي غير قليل. انا الصراحه كنحسوا راه حنا اللي مذبوحين ماشي دوك السائحات دوك الناس الله يهديهم والله يفرج بهذ البلاد هذه حيت حنايا في القطاع ديال السياحه كلنا متاثرين بزاف والمغرب عامه ماشي غير ماديا حتى معنويا. صور ناس البارح قلت لهم غتمشيو للصحراء قال لك صافي الصحراء يعني المناطق الخاليه صافي سي فيني يعني راه مادام كيوقع بحال هذا الشيء هذا قال لهم ودي لا راه غير هذاك المشكل يقدر يوقع في اي بلاد. حنا كنحاولوا نرجعوا الواجهه ديال البلاد والوجه ديال البلاد يعني والمغاربه اننا حنا بارئين على من هذا الشيء هذا اللي كيوقع. حنا مغاربه متفتحين كيجيو الناس عندنا غير كيجيو كاع يشريو ولا ما يشريو كنجيبو لهم اتاي نجيبو لهم تال حلوه كنحاولوا نديروا لهم الخاطر باش نولفوا الناس يجيو عندنا حيت اي واحد براني جا عندنا جاي على حساب الطبيعه وجاي باش يعاوننا
كيجي يتقطع عندنا كيشري عندنا كنبيعوا ليه راه الناس كامله الا حنا بعنا ليه راه شرينا حتى حنا عند واحد اخر يعني راه كدور دوك الفلوس. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو وديروا جيم وتابعوا الدار على مواقع التواصل الاجتماعي.